السلام عليكم بنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وانتم تشوفوا في هاد la vidéo. قبل ما نبدا في la vidéo تاع اليوم، حبيت نشكركم كامل كامل على التفاعل تاعكم في الفيديو السابق اللي درتو على الاكسسوارات الجزائرية تاع المسكيه. اليوم حبيت ندير لكم هاد la vidéo، يعني toujours في عالم الاكسسوارات الحلي التقليدية الجزائرية. اليوم حبيت نوري لكم الموديل الاخر اللي درتو تاع السخاب. شوفوا شحال الشباب درتو باللمسة، ما شاء الله. هاد la commande الاخرى اللي درتها قلت قبل ما نمدها للسيد نفيلميها ونصورها لكم ونحطها لكم تشوفوها. كيما راكم تشوفوا هنايا ال motif تاعو تاع لويزا اللي عندها الصورة تاع القدس، يعني اللي يقولوا باللي لويز تاع وين كاين هذاك الراس حرام. كاينين بزاف اللي يبدلوا لويز تاعهم، انا واحدة منهم بدلت لويز تاعي. دوكا هنايا شوفوا البنات les boules هادوما الشابين تاع زمان تاع بكري، la cliente اللي عطاتهم لي شغل كي شفتهم عجبوني vraiment. انا كانوا عندي هكا، يعني مازالهم للدوك. شوفوا les boules هادوما تقدر كاينين اللي يديروا la boule ومن بعد ال tube ومن بعد la boule ومن بعد الجوهر ومن بعد تزيدي la boule ومن بعد ال tube ومن بعد الجوهر هكذا. بصح هذه درت غير les boules، خرج ثاني تحفة. تقدري ديريه. هنا الجوهر هذا شوية خشين، ماشي هذاك رقيق كامل، شغل ما تعبنيش في الخدمة sincèrement. شوفوا هايل، شغل عنده la brillance وكامل. هنا البنات تقدري ديريه الموديل هذا، تقدري ديريه بالجوهر، تقدري ديريه بالجوهر مع الكريستال، تخلطي له هذوك les couleurs وكامل يجي الشباب تحفة. عندي حطيت لكم déjà le modèle، ولا روحوا شوفوا الصفحة تاعي في الانستغرام تاع les bijoux ولا تاع انستغرام فيسبوك، تلقاو كامل les modèles اللي درتهم هكا السخاب هادوما، بصح les couleurs ما شاء الله، فيه البوردو، فيه ال vert bouteille، فيه noir، فيه ال doré، يجي تحفة. يعني ماشي شرط ديريه بالجوهر، parce que الجوهر دوكا ما كانشو، غير اللي عندها تاع زمان تاع بكري عندها déjà في الدار، تما متوفر déjà عندها، sinon في الحوانت ولا ما تلقايهش، اذا لقيتيه تلقايه غالي. انا وحده نقول لك ما تشريش parce que غالي بزاف. voilà. وشنو ثاني البنات؟ الموديل هذا في الولايات الاخرين شحال يخدموا، شحال من خطره نقول لكم la main d'œuvre، يعني شحال تحسبي قيس الخدمة تاع يديك. كاينين كيما في الشرق ولا في الغرب يديروه par exemple الخيط يتباع ذاك الوقت كي كان يتباع 40,000، تخدميه la main تاعك تحسبيه 40,000 للخيط. mais دوكا انا كيفاش راني نخدم دوكا، نحسبو رقيق كامل نحسبو 25 وال moyen ب20 والكبير 20 15,000. voilà، شغل كل نزيد لهم 5 5,000. الغرب كي يكون عندك 10 تخدمي ب25 تبقى عندك 250 لل collier، parce que هذا généralement يدي 10 خيوط تاع الجوهر ولا الكريستال، ولا دايما ديري 10 خيوط، parce que اذا كاين الجوهر تنحي هذاك الجوهر اللي ماشي مليح. donc 10، اللي يقولك قولي له 10. voilà البنات، la vidéo تاع اليوم هذه هي، ان شاء الله تعجبكم. قلت لكم شحال من خطره كل ما ندير موديل نصوره لكم تدو فكرة. ما تنساوش البنات ديروا لي j'aime، commentaire شباب هكا باش نزيد نتهلا فيكم كيما راكم تهلاو فيا. Bon، هادوما les modèles البنات باش برك تكون عندكم، كيما قلت لكم، تكون عندكم فكرة كيفاش ديروا اذا عندك motif ولا عندك les tubes هذوك، يكون كيفاش ماشي شرط يكون عندك سلسلة، تقدري ديريه بالكريستال ولا بالجوهر، المهم تكون عندك قطعة تقليدية كما حبيتيها. ما تنسوش ثاني البنات تشاركوا في الانستغرام تاعي. تشاركوا في القناة. إذا أول مرة تشوفي قناتي ما تنساش وما تراطيش فيديوهاتي وتحديات اللي راني نحطهم. روحوا ضربوا طلة على القناة تشوفوا المحتوى تاع القناة. إذا عجبكم bien sûr ديروا لي like، إذا ما عجبكش ماشي بالسيف، كيما حبيتي حنونه. هيا تهلاو لي في روحتكم، à la prochaine vidéo ان شاء الله. نحبكم بزاف بزاف، حمل كنا طاس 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 طاس. bye bye.